وكي دايرين مصر. هي راه قال لك اللي حبك ما كساك ما عراك، حبك غير في سبيل الله. ومن بعد نصر الرمى درنا الجزء الاولاني على الرمى اللي كيواعدوهم صحابهم يربيو ليهم وفي الاخر كيتقلبوا عليهم. وهذا الفيديو نصر الرمى غيكون هو الجزء الثاني، وغنهضروا على الرمى اللي كتكون جامعاهم الصحبة ديال الكلاب، كيكونوا شي جماعة قديمة مجموعين وخارجين وضاحكين. نهار واحد فيهم كتولد عنده شي سلوكية وما كيبغيش يعطيهم التربية وكيتقلب عليهم، صافي كيتفرتكوا. ونوصيكم الرمى، دوك الرمى اللي كتكون جماعتهم ولا صحبتهم على الكلاب، عمركم ما تمشيو معاهم ولا تواجهوهم ولا تصيدوا معاهم ولا تجمعوا معاهم. على الرمى الحرار كانت صحبتهم هي الكلاب، راه كانت الصحبة ديالهم هي جلستهم وجماعتهم وصيدهم وضحكهم، وهادوك صحاب الكلاب غاعطيهم الثقة. راه نصر كاينين شي رمق كتولد لهم سلوكية شي ستة، وكيكونوا شله ناس باغيين السلاك وكيكثر عليهم القيل والقال وكيدير بالناقص. راه ما يمكنش واحد والده ليه سلوكية ستة ويعطي 20، هذا تا هو ما نلوموهش، هذا خصو يكون على كلمته ويعطي الناس اللي موعدهم الاولين، يعطي المول سلوكه اللي عمر منه ويشد هو ويعطي الناس اخرين اللي موعدهم. واخا مسكين تا هو راه غيكثر عليه القيل والقال. نصر وهذا الشيء اللي كاين، وقولوا لينا اش كاين في ال commentaire.